بسم الله الرحمن الرحيم. في سلسلة مقالاتنا الإعلامية والمصورة على قناتنا على اليوتيوب Egyptian Bonjik Siki for the Humans، المرحلة الخامسة: الإنسان والعمل. الإنسان والعمل من الأشياء المفيدة للذات البشرية وللذات الإنسانية. فالإنسان يعيش في حياته من أجل أن يسعى ويكدح ويجتهد لكي يصل إلى مرحلة مهمة في حياته، وهي العمل. العمل في حياتنا المعاصرة قد يكون متوفرا أو غير متوفرا، ولكن السعي للعمل شيء عظيم ومفيد لكل الناس. فالإنسان يبدأ في حياته منذ صغره يسعى إلى أن يكون في تقدم وازدهار من أجل أن يعمل ويسعى للعمل في حياته التي يبغاها والتي يستثمرها من أجل مستقبله. العمل في حد ذاته ليس اكتسابا في المال كما يبغاها الناس جميعا. العمل هو إحياء للذات وإنارة للفكر والثقافة وإنارة للداخلية الإنسانية. فالعمل عبادتي، والعبادة من الأعمال الأساسية. فالعمل كل يسعى على حياته ورونقه. لماذا؟ العمل قد ينزل الإنسان ليعمل يقتات بعض المال لكي يحيا به في ظل وجود والديه، ويسعيان إلى تنمية أن العمل بالنسبة له طاقة خلاقة تعاملية مع الناس جميعا. وليس المسألة العمل بين الموظف والمدير ورئيس مجلس الإدارة أو المنشأة. كلنا يعمل من أجل أن يصل إلى ما يصبو له مستقبلا وتدريجيا. ولكن في عصرنا المعاصر نجد أن الأعمال ربما زهيدة في المبالغ التي تصرف للشباب، والشباب يستقلونها، وهذا في حد ذاته غير مفيد. لماذا؟ لأن الشاب يريد أن يكون له علبة من السجائر ويصرف على موبايله ويلبس أحسن الثياب، وهذا لا بأس به، ولكن لابد من الابتعاد عن السجائر. فالسجائر مضرة للنفس والذات وتثير الأعصاب وتتعب الجهاز الرئوي والرئة. ليست الرجولة أن تكون صاحب دخل كبير وتتباهى على الناس وتقول أنني أملك كذا وكذا وكذا، بل الرجولة أن يعتمد الإنسان على نفسه ويصبو ويصبر على ما يحياه ليأخذ الخبرات من الحياة. عندئذ سيتحقق الإنسان ذاته وعمله. وصحيح أن العمل قد لا يدر دخلا كبيرا، ولكنه مرحلة من مراحل الحياة التي يسعى إليها الإنسان، ولا يحزن ولا يتباطأ ولا يتراخى ولا ينهزم أمام أي متغيرات، بل يكتسب الخبرات لتجارب يعيشها في حياته، ويضفي على نفسه الصبر والاجتهاد والمثابرة والجلد في الحياة. إن الاستهانة بمنطق العمل لأجل المكسب شيء لم نبغاه ولم نكن نبغاه في حياتنا المعاصرة، وقد يكون الشباب على حق، ولكن عندما نعمل لابد أن نفهم ما هو العمل ونستزيد من العمل ونأخذ خبرات ونصل إلى ما نصبو إليه تباعا وتدريجيا. وربما لا نحيا حياة كريمة جدا، ولكن نعيش حياة جليلة من النفس يحدث منها أن ترضى، والرضا من النفس تفيد الإنسان. ومن يرضي الله يرضيه الله، ويرضى على ما يفعله ويرضي وطنه وشعبه وحياته. عندئذ سيتحقق منطق الإنسان والعمل للإفادة، لأن المنطق الإنسان والعمل مفيد جدا للبشرية ومفيد جدا للذات المصرية والعربية وتقدمية مستقبلية في الوطن العربي. عندئذ سيتحقق منطق الإنسان والعمل تدريجيا وتصاعديا، ويصبح الإنسان مفيدا لنفسه ومجتمعه الوطن العربي. مع تحياتي Egyptian Bonjik Siki for the Humans.